نتحدث معكم حول بعض الجوانب العلمية المهمة لطلاب المدارس الشرعية والمدارس الإسلامية. أنا أمرت وطلبت بأن أتحدث إليكم بعض الكلام حول موضوع الفقه وأصول الفقه ودراسة هذا الفن والمناهج المتبعة المختارة عند العلماء السادة في هذا المجال. بالمناسبة سأحاول أن ألخص لكم بعض الجهات التي أراها من أهم وأعظم الطرق للتمهر والتضلع والتفقه في هذا العلم. لا يمكنني ولست بقدير على ذلك أيضا، نعترف بضعفي، أن أبسط لكم الكلام حول كل الجوانب لهذا الفن، غير أني أحاول لأبرز بين أيديكم بعض الجوانب المهمة في هذا السبيل. من يخوض في هذا المضمار فعليه بأمور ألخصها في نقاط محددة مختصرة. أولها نبذ العصبية. أنا أبدأ بهذا اهتماما بشأن هذا الأمر. من يريد أن يتفقه في الدين، من يريد أن يتفقه في الشريعة الإسلامية الغراء الحنيفية السمحة، فعليه أن ينبذ العصبية لأي شيء. العصبية مبغوضة، العصبية غير مقبولة بالنظر إلى أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام. فالذي يأتي إلى مدرسة النبي عليه الصلاة والسلام فعليه أن ينبذ وراء ظهره كل الانتماءات، كل الانتسابات، ويصبح محمديا بكل معنى الكلمة. أعني بهذا الكلام أن نكون تلميذا لمحمد عليه الصلاة والسلام قبل أن نكون تلميذا لأي مدرسة من المدارس. أيها الطلاب الأعزة، إذا نبذنا وتركنا وهجرنا العصبيات التي تفرق بين الأمة لقدرنا أن نعم نفعنا بالعلوم الشرعية كل المسلمين، بل كل الإنسانية. وهذا هو المطلوب، وهذه هي الدعوة التي قام بها نبينا عليه الصلاة والسلام. الأمر الثاني أخذ العلوم من مصادرها الأصيلة النابعة من مواردها ومنابعها الصحيحة القوية المتينة. فإذا ذهبت إلى أي مدرسة من مدارس الفقه، إذا بدأت تدرس أي فن، أي جهة من الجهات الفقهية المتبعة للمذاهب والطوائف المعينة، فأهم شيء وأكبر شيء أن يكون نظرك على الدلائل وطرق الاستدلال والاستنباط. فهذا ما نحتاج إليه أكثر ما نحتاج إلى شيء آخر في هذا السبيل. فعليكم أن تأخذوا بأصول الأخذ والطرق الاستدلال الصحيح. خذوا الترتيب الجيد الصحيح للتفقه في مسألة. فما هو الترتيب الصحيح؟ النظر الشامل لآيات القرآن التي تتعلق بهذه المسألة دراسة تحليلية نقدية. نقدية بمعنى نقد الأقوال لفهم هذه الآيات. الأمر التابع له النظر إلى النصوص الحديثية الجامعة لكل الجهات التي ترتبط بهذه المسألة من مسائل الفقه. أنا أتكلم عن الأصول وأتكلم عن الفروع لكلا الأمرين. والثالث
أخذ الأقوال الصحيحة، أخذ الأقوال المتبعة عند العلماء السادة السلف الذين كانوا من المتقدمين من علمائنا الكبار من جيل الصحابة ومن جيل التابعين وأتباعهم ومن بعدهم. فإذا بدأنا ننظر إلى أقوال هؤلاء بالفحص والتمحيص والاستقراء والتتبع والتحليل والنقد الصحيح القائم على المبادئ العلمية والأصول الفنية، لوصلنا إلى تحليل جيد مميز لاستنباط واستخراج الأحكام. تبعا لذلك أضف إلى ذلك أن تأخذ الأحكام الفقهية بأدلتها الصحيحة التفصيلية. كما أنتم تعلمون في أصول الفقه، ما هو أصول الفقه؟ ما تعريف أصول الفقه؟ وضع الأصول والقواعد والضوابط لاستنباط الأحكام التفصيلية من أدلة شرعية. هذا ما نقرأه، ولكن في أمر التطبيق ربما ننقص هذا الأمر. كيف ننقص؟ ننقص في التتبع، ننقص في الأخذ من كل الموارد، وهذا ما ينقصنا ويعيبنا في مجال علمي وفي مجال فقهي. فأقول وأقصد بهذا الكلام الأمر الثاني الذي أنا أنبهكم إليه، أن تتفحصوا وتتمهروا وانظروا من كل الجهات وحققوا المسألة من كل الجوانب إذا أنتم تريدون أن تكونوا مهرة في أي مسألة أو في أي مسألة فقهية جزئية أو مسألة فقهية أصولية. لكلا الأمرين نحتاج إلى هذا. والأمر الثالث الذي أنا أريد أن أنبهكم إليه في الكلمة التمهيدية إنما هو إفراغ الوسع الكامل. فرغوا أنفسكم لهذا، خصصوا كل أوقاتكم من أوقات النشاط للعلم والفن والتحقيق والتفحيص. ماذا يحصل لدينا عامة لطلابنا في المدارس الشرعية؟ نأخذ كل شيء وندرس كل شيء إلى حد ما نحتاج إليه، ولكن يفقدنا التحقيق في المسألة. إذا أنتم تخصصون علمكم وفنكم في مجال الفقه الإسلامي، فعليكم أن تفرغوا كل اهتماماتكم وكل نشاطاتكم في هذا الفن حتى تبلغوا ذروته وحتى تصلوا مرامه، وهذا هو المطلوب. القمة لا يصل إليها أي إنسان إلا إذا تكبد المشاكل ومشى وقضى أوقاتا كثيرة في عبور عقبات الكؤود إلى هذه القمة العالية.